اليوم انت قادر. خبر الناس ووعيهم. اكتب على ذراع الأطفال من فوق زمرة دمهم بقلم تخطيط عريض، وخلي معهم شنطة صغيرة فيها اسمهم بالكامل وأرقام الاتصال فيك وبأمهم وبحدا بتثق فيه، وعناوين بيتك وبيت قرايبكم، واكتب إذا في أمراض بيعاني منها الطفل أو أي أدوية بيحتاجها. اليوم أنت قادر. خبر الناس وعيهم. سوريا لي، سوريا لك، سوريا إلنا كلنا.